السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على، قلنا لكم الجمعة، قلنا لكم كناش باغيين نهضروا خاطر علاه كاين بزاف جنود ذباب عند هاد المسؤولين تاع كره القدم، وين دائما وين يعرقلوا ناس. شفنا اليوم كيفاش الشعب خرج، وين الناس تكلموا على كل الحقوق تاعهم. كاين ناس رياضيين اللي داروا حراك رياضي، ونشكروا قناة البلاد اللي كانت عندها الجرأة وفوتت هذه التصريحات هذه، خاطر على ما بقاش وقت سكات هذا، خاطر على هذه الاتحادية تحاول بشتى انواع معاقبة الجزائر من كل النشاطات. هذه الاتحادية ماذا بها تتعاقب. وين شفنا كيفاش نهار اللي كانوا باغيين يعاقبونا ضربه تاع زاتشي، وين ضربوه ب procès تاع 20,000 دولار ومده عامين هو suspendu. للصحافة ما كاش اللي بغى يهدرها. نهار اللي عطاونا 4 ملايين دولار تاع الاتحاد تاع فزنا بكاس افريقيا، وين الصحافة كذلك كذبت، قال لك لا، قال لك كانوا معاقبين الجمهور تاعنا قلعوا ذوك الدراهم هذوك. هي لا، زاتشي ما خلصش من نهار اللي جا وقت جا باش عطاوه الدراهم، قلعوا له الدراهم تاع العقوبة 20,000 دولار. هذه هي. شفنا كيفاش الشعب كيفاش تكلم على هذا الفساد الرياضي، خاصة الفساد وين زتشي وأتباعه، وين دائما الشعب يطالب بهم بالرحيل. هو مدور. اسمعوا معنا، ماذا بكم اسمعوا معنا كيفاش، اسمعوا معنا. ناس ما درت لنا والو، انت تلعب في barrage، انتوما الزوج راكم في اتحادية، روحوا خطونا، جيبوا لنا راجل، عينا البالون تاعكم تبزنيس، بالون تاعكم خلاص ما وليناش نطلعوا. تسمى obligé يروح parce que c'est zéro، ما نكذبوش على بعضنا، ما نردوش zéro. حنا نهضروا على المنظومه اختي، المنظومة الكروية باش يروح غير يروح. خاطر علاه même نقول لك حنايا البالون ما sais pas ولا كيما يمشي كيما البلاد ولا sais pas، خاطر البالون في بلادنا حنا jamais avança وماشي هو راح ي avancer donc كان. على بالك يهدر هذو الناس راهم يهضروا على البطوله، يهضروا بزاف على صوالح jamais avança. حنا قلنا باللي جبنا Coupe d'Afrique غادي ن avancer و، غادي نروحوا. تشنا كاع الاندية الجزائرية ما كاش كاع، ما كاش، ما كان بولا، ما كاش. وزاد دار زاد فتح على العصابة تاع السمساره، الناس اللي يسمسروا او يسمسروا في البني ادم، فتح على تونس، خواو ال championnat. ولينا حنا خزان تاع تونس، ولينا حنا خزان تاع تونس، ولينا خزان تاع تونس. اسمعوا معنا، قال لك ما avança صح. ي avancer donc كان هاد العباد لما بخات على كان une casse، دائما تصيب une casse، تصيب هذا في هذا، هذا ما يتفاهمش مع هذا. pour le moment ما دار حتى حاجه، ما دار حتى حاجه، normalement يروح، ما قدم حتى حاجة يروح، ما جاب حتى جديد للمنتخب الوطني، ما كان والو، لا اداء مليح لا. باش يكون على بالكم ما كان والو، ما كان لا اداء لا ما كان حتى حاجه. باش يكون على بالكم ماشي ماناش على المنتخب الوطني، لا، هذو الناس مشاو يهضروا. هذا زاتشي ما جاب والو المنتخب الوطني، ما جاب والو، راكم نتوما شاهدين باللي ما جاب والو، ما جاب والو، وزاد هرد البطولة الجزائرية باش يكون على بالكم. حتى جديد زاتشي هذا. ها. normalement يروح. ما بقاش كره في الجزائر، زاتشي هذا ولا راهم ياكلوا في صور تاع الشباب، راهم les milliards راهم يروحوا في البالو هذا وما بان والو، كان يزيدوا يروحوا مع هذو اللي راهم رايحين، يروحوا معاهم ما يطولوش. ها يروحوا مع صحابه. البالو اللي بقى في الجزائر كانت 300 مليون 400 مليون par mois. bien sûr حنا قلنا واش قلنا تنحاو كاع تما معاهم. روحوا معاهم. bien sûr تما ماذا بيا بالك يولي راهو مليح شوية ولا شي واحد خير منه. ستي ملي جا زادو راهو كاع l'équipe nationale تما زبارك لينا l'arrière. الله يعطيك الصحة، الله يعطيكم الصحة. عاودوها. ناس شي ما درت لنا والو، انت تلعب في barrage، نتوما الزوج راكم في اتحادية، روحوا خطونا. وهذو التصريحات روحوا لقناة البلاد تشوفوها، ماشي انا راني دايرها، روحوا لقناة البلاد. انا المهم كان على بالي باللي شراهم موجدين الجمعة، انا كان على بالي شراهم موجدين. قناة البلاد تما دات 5 ولا 6 هضروا باش يكون على بالكم. روحوا خطونا، جيبوا لنا راجل، عينا البالون تاعكم تبزنيس، بالون تاعكم خلاص ما وليناش نطلعوا. تسمى obligé يروح parce que c'est zéro، ما نكذبوش على بعضنا، ما نردوش. نردوش zéro. حنا نهضروا على المنظومه اختي، المنظومة الكروية باش يروح غير يروح. خاطر علاه même نقول لك حنايا البالون je sais pas ولا كيما يمشي كيما البلاد ولا je sais pas، خاطر البالون في بلادنا حنا jamais avança وماشي هو راح ي avancer. Donc كان هاد العباد لما خاطر علاه كاين une caste، دائما تصيب une caste، تصيب هذا في هذا، هذا ما يتفاهمش مع هذا. Pour le moment ما كاين حتى حاجه، ما دار حتى حاجه، normalement يروح، ما قدم حتى حاجة يروح، ما جاب حتى جديد للمنتخب الوطني. باش تعرفوا. حتى جديد زطشي هذا، normalement يروح. ما بقاش كرة في الجزائر. زطشي هذا ولا les entraîneurs ياكلوا في الصوارد تاع الشباب، راهم les milliards راهم يروحوا في البالو هذا وما بان والو. كان يزيدوا يروحوا مع هذو اللي راهم رايحين، يروحوا معاهم ما يطولوش. البالو اللي بقى في الجزائر كان 300 مليون، 400 مليون par mois. ناس حنا قلنا شكون تنحاو كاع تما معاهم. روح معاهم والله لا كاع. ماذا بيا بالك يولي راه بلي شوية ولا شي واحد خير منه. ستي من اللي جاز هادو راهو كاع l'équipe nationale تما زدنا ريكيلينا l'arrière، فهمتي اختي. عرفت ناس تشوف l'équipe nationale غادي يقعد زطشي مور 2022 الا ما كاش مواهب اللي رانا نشوف مستوى اول، مستوى اول ماشي مستوى ثاني وثالث، مستوى اول. ما غادي تما اللي خدمناه غادي يكمل، اللي خدموه رجال مدة 10 سنين غادي تكمل موراها الجفاف. زطشي l'objectif تاعو يحوس بعد 2022 لازم يكون هو القوي، خاطر علاه حطم كاع المدارس كرة القدم، الفرق كيما اللاز، كيما الحراش، كيما رويسو، كيما بزاف في قسنطينة، في سطيف، يحوس يحطمهم، حوس يحطمهم باش يقعد هو القوي، يقعد هو يبيع الجواره، هو كلش. كي تهدر تقول باللي من البارادو، وانا هدرت لكم لازمان قلت لكم غادي الا قعد زطشي كمل هذه 4 سنين تاعو وقعد وزاد كيما هذه الخدمة لا يخدم فيها، اقسم لكم بالله غادي منا على عامين وحده اخرى، نقول لكم عامين 3 سنين، mais تسقسيه تقول له mais راك جاي بارادو، انت mais راك جاي تسيب كاع الفرق كاع جايبين من البارادو، اغلبية تاع اللعابه اللي يلعبوا كاع يلعبوا يقول لك خارجين من البارادو. خاطر غير يدي جواره تاع عنده فائض، تروح للخميس مليانة تاع tellement عنده فائض، دار حل اكاديمية وهمية في علاه ما يهدرش كاع عليها، علاه ما يهدرش عليها تاع الخميس مليانة، علاه هذيك réserve، هذيك château معمر réserve تاع اللعابه اللي خاصو يروح يجيب فماك يبيع هذوك، يبيعهم nationale deux régionale، هذوك دايرهم فماك يبيع، عنده فائض تاع اللعابه. هذا اي نعطيكم التالية، عطى لل président تاع خميس مليانة عطاه 600 مليون، رئيس اتحادية يعطيك 600 مليون، انا عطيته 600 مليون تاعي، علاه تبغي انت يا خميس مليانة ما تبغيش خميس مليانة، انت عطيته 600 مليون في الاكل والنباته و les serveurs تاعهم باش توكلهم باش تصرف عليهم وصايك، علاه عطيتو انت يا ال président هذاك دايرو وهمي فاني، مش ماهمش ولاد اللي راهم يلعبوا اللي راهم فئات شبانيه، ما كاش واحد ود الخميس الا من رحم ربك. انا نجيب هذا الخبر من عند ولاد الخميس، راني نقول لكم صايك زطشي انت راك معيوف، انت راك ناكر على كرة القدم الجزائرية، روح بعدنا وصايك، روح صح، روح ما تدخلش الحبس، غير روح قيدنا وصايك، راك خايف من الحبس ما تدخلش الحبس، روح قيدنا وصايك، هذا ما كان، روح هكا وتبقى على خير، تبقى على خير، السلامة، اطلب السلامة وروح. راك باغي تقعد ذراع هنا على بالنا، انت déclaré تقول باللي باغي نوخر، بصح انت باغي تقعد، انت راك تضرب البروصة الجامة بالماضي باش يوقف معاك، راك تضرب له البروصه صباح وعشية باش يوقف معاك. انا على بالي راني نقول لك، انا راه على بالي راكم تقارعوا الجامة بالماضي غير باش يدير تصريحات يعاير هذو الصحفيين في طول ترفدوها، في طول قاع ترفدوها وتنسوا سيمانه وسيمانتين، كوستيمات، ها كرافاطات، ها تقاشير، ها صبابيط، ها slip short، ها les survêts، كاع تقارعوا. ان شاء الله ما يديكلاريش كاع ماذا خاطر بصح حتى يديكلاري، خاطر الصحافة يطيحوه بالهضره تاعهم بالاسئلة تاعهم. لو كان جات عندنا صحافة محترفه يهضروا له على المباراة القادمة aller-retour، وين زعما كيفاش اللعب، كيفاش منا الخيارات تاعو، وما بيهضرولوش على الخيارات، يخافوه ما يهضرولوش على الخيارات. يجبدوا له غير راهم يقولوا قالوا غادي يقولوا، هذا ما يجبدوا الصحافة تاعنا. والصحافة تاعنا مقريين، خاطر علاه في الليل كاع يعيطوا لهم الو هاش تقولوا انت، الو هاش تقولوا، هاش تقولوا، هاش تقولوا، هاش تقولوا، هاش تقولوا. هذا مكان راكم سمعتوا وذنكم.